زين بس ما رخصتك المايك. جيب جيب طيحت حظ العالم، بكي وبواكي وحبكيات. جيب يا الله. هلا والله، احب اقدم نفسي، اول واحد ينتقدكم. غنى مجتمعنا جنسي، غنى ضد فكر الشواذ، عامل نفسه منكم اشرف، يشبه حج اعضاء ذبلت لكن بشبابه خرف. مثل الطائف اللي دافع عن طائفته بروحه يأسر، لكن لما تخونه سوسو تلقى حتى بربه يكفر. لكن لحظة، وطائفيتك راسا يبكي وروحه تطفر. سوسو بالخوة النظيفة اسمها اسعد لما تنشر، والبديل الخاص مغلق والشباب كلها تزحف. جاوبوا فدوى للغلاف ايش قد يخبر لكن شحلف، وانا قلت الخاص مغلق فجأة اشتغلت المسبة، صاير شخصية وثقيل وكنا ندري انت. ما حد يعتبرني سوسو عمي حتى لو اختها، اعتبرني ترى فارس غلست لما راسلتها. واحكي عني بظهري ارجع وانتقدني براحة اكثر، حط نرجيله بحلقك اشرب مستر فيك هذا اكبر لك انت فد واحد معتوه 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 قبل لا تيجي كورس معتوه وقع صاروخ على العراق، جيت للدنيا بوقت حرب. سيريلاكي كان مزة والحليب احسه شرب، بيا كم تشوه خطه وحتى امي تحسني غلطه، فكرت حتى مني تخلص باب الجامع خله حطه. والمؤذن هم رفضني حطني الجامع اللي صفه، واللي صفه هم رفضني، تالي القى نفسي بغرفه فيها جيني قل لي غني واني اخجل بابا يسمع. بابا رافض ان اغني وهسه بنص قناتي يرتع، بعد اغنيتي راح يطردني ويمكن يهكر قناتي، مثل سكوري راح يمحيني ويمكن تتكأب حياتي. واوعد جمهور اني ارجع، وعدي حيدر العبادي قبل سنين يريد يصلح بعد الهالسلامة بادي. لا ما يبدي الا لما سالب تطلع عنده لحية، ولا مستر فيك يصلي لو يصفي مرة نية. ذيك الساعة راح نصير امة واحدة الربها تخلص، هذه الساعة ما تجينا لان الباتري مالها خلص. انا على هذا الدور شو نسوي يعني؟ مو قبل لا تيجي كورس. هلا والله، لا قبل شوية قلت اصلا منين ادبر قافية يكتب القوافي عندي خلصا، مثل الشاب فلوسه خلصا جيب الحاتة ظل يحطهن، لما يرجع لاصدقائه يسوي نفسه اللي يغط. ان كيدهن عظيم بس الشارجر كيدها اعظم، بس بالهور رمشلها تلقى حضنك بيها يلطم. لا مو كلهم بس الاغلب عندنا الباقي شوية اشرف، عاد بسايبه تحتويها المهم اسلوبه خلطة. خلنا نغير الموضوع لاني كاره هالطريقة، خل اغني حب خيانة بس جمهور الكل حديقة. عامل عبقري وزعيم وماكو فكرة براسي تمشي، سيف القيصر قال لي اترك راسه نزل الدافنشي. لو بس وجهي شوية احلى كان الناس تقبلتني، ما يهم رايي والتناقض حتى لو الطم واغني. لكن ادري الكل تحبني واني الكم كل شريك، هاشتاج كنا خلنا نشرك كنا بينا مستر فيك. يابا والله افتهم يا معود كافي كافي على ابوك ابو شرفه. ترى كنت شاقي.